امدح في عذراء وبتول واصيح عشية مع باكر بيعلى صوتي واقول طوباك ايتها العذراء بحق اننا نعطى وننال تلك الخيرات المنتظرة إذا صحنا بالصوت العال. طوباك ايتها العذراء تقدم نحوك غبرية وأعلن صوته بالبشرى وأعطاك السلام وقال طوباك ايتها العذراء جف أحشاك حمل بارك كما قالوا أهل النبوة إن الرب الإله يسكن فيك. طوباك ايتها العذراء حلو هو اسمك وعظيم وتتحير فيه الفقرة ولم يبلغ إليه حكيم. طوباك ايتها العذراء خرج آدم خارج الفردوس وصار كئيبا في حسرة وعاده الرب القدوس. طوباك ايتها العذراء عمري جميع وانا فرحان بمعونتك احيا في مسرة ومدحك يا ست الاكوان. طوباك ايتها العذراء رتل فيك الفخور وسماك زهرة عطرة وأخبر عنك المزمور. طوباك ايتها العذراء ذل آدم وبقى مأسور ورجع بابنك تاني مرة إلى رتبته فرحا مسرور. طوباك ايتها العذراء سبق وتنبأ حزقيال وقال ياتي ذو القدرة ويظهر منك في عقب الأجيال. طوباك ايتها العذراء شهد ميخا وقال أن الجبار ياتي وتكون النصرة ويقوم الله على الأشرار. طوباك ايتها العذراء صرخ داود بصوت حانون وحرك أوتار العشرة أحب الرب أبواب صهيون. طوباك ايتها العذراء ضل ابليس آدم وغوه وأكل من تلك الشجرة وأتى ابن الله وفداه. طوباك ايتها العذراء تطأ الرب سما السماوات وجاء إلى الأرض القفرة وتشبه هو بالبشريات. طوباك ايتها العذراء ظهر من بيت داود البر وشفانا من كل مضرة وعرفنا سر الأسرار. طوباك ايتها العذراء عيت وانا اطلب تفسير ولم ابلغ شيئا بكثرة سوى تمجيد ومدح يسير. طوباك ايتها العذراء غير المرء كيف رأوا خالق ما يرى وما لا يرى كيف أهل العالم صلبوه. طوباك ايتها العذراء فعلوا الشر ومسكوا البر وصلبه القوم الكفرة وصار لهم الخزي مع العار. طوباك ايتها العذراء قال إني واضح في صهيون صخرة شك وحجر
عثرة عثروا فيه وقد سقطوا. طوباك أيتها العذراء. كنا في رق المكار تحت عبودية مرة، وابنك صيرنا حرار. طوباك أيتها العذراء. لبست حلة من الأنوار وصرت يا مريم شجرة عظيمة حاملة الأثمار. طوباك أيتها العذراء. موسى رأت فوق جبل الطور شبه العلقة الخضرة مشتملة بشعاع النور. طوباك أيتها العذراء. نفينا وعدمنا كل الخيرات ورجعنا بابنك ثاني مرة إلى الفردوس أرض الميعاد. طوباك أيتها العذراء. هزم ابنك حيل الشيطان وصارت له الغلبة والنصرة، وقد فرح أهل الإيمان. طوباك أيتها العذراء. وجدت نعمة وقد نلت فرحا مع بهجة ومسرة، ووصفك يعلو على مقدرتي. طوباك أيتها العذراء. لأنه ظهر منك ينبوع قولون أيتها الصخرة اسألي فينا ابنك الرب يسوع. طوباك أيتها العذراء. يا أم النور كما جاء في الآخر وأخذ الأجرة، وأنا المسكين أتيت أخير. طوباك أيتها العذراء. السلام لمريم والغبطة أنا وكل من في هذه الحضرة نصرخ ونصيح بأعلى الأصوات. طوباك أيتها العذراء. امدح في عذراء وبتول وأصح عشية مع باكر بأعلى صوت.